سلام الإخوان، سلام الأخوات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. بالنسبة لهاد ليزار، هاد ليزار قطن بلاصة وحدة بلاستيك، فيه ليزار بلاستيك وفيه مخدة. بالنسبة لثمن الجملة راه داير 60 درهم ثمن الجملة. الثوب ديالو راه قطن وحاجة مزيانة، كاع اللوينات راه متوفرين، فيه اللوان تاع الولاد وتاع البنات. حنا كاينين في مراكش وتنديرو التوصيل في المغرب كله، هو ابتداء من 10 البياسات. بالنسبة لهاد ليزار هذا راه فيه 6 البياسات، فيه 4 المخاد وفيه ليزار بلاستيك وليزار تاع الغطا، والثوب ديالو راه قطن حاجة مزيانة. بالنسبة لثمن الجملة داير 140 درهم ثمن الجملة. بالنسبة لثمن التقسيط راه 200 درهم باش يتباع تقسيط. فيه جوج مخاد simple وجوج مزوقين، وفيه ليزار بلاستيك تاع لتحت، عاد كاين ليزار تاع الغطا. 6 البياسات، كاع اللوينات راه متوفرين، والثوب ديالو راه قطن حاجة مزيانة. بالنسبة لثمن الجملة 140 درهم. حنا نتواجدو في مراكش وتنبيعو بالجملة فقط ابتداء من 10 البياسات، والتوصيل راه في المغرب كله في 6 أيام الإرساليات.